رح قيم معكم الاكل الشامي. كبي أراس. بموت فيها هي الكبه، بعشقها، ما بعتقد في اي حدا بيكرهها، فرح حطها 3. متبل. متبل هيدا البابا غنوج، فبحبه قوي بس مو كتير، فبحطه انه 7. تابلي. تبولة، لك تبولة هي سلطة انه كتير ماما كتير كتير شاطرة فيها، وما بنشوفها غير فايتة على المطبخ وعم تعمل لنا تبولة، فمشان هيك رح احطها 5. سودانية. يا قوي يعني بالنسبة لي، بالنسبة لي الناس اللي بتحبها sorry، بس دي كبدة نية، يعني خليتوني اخرج عن شو كبدة نية، كبدة دي 10، شكرا مش عايزاكي. فتوش. فتوش بحبه بس اقل من التبولة، فحطه 6. كفتة. بعشقها، بعشق 2.